أو نقول لك حنا مع من لعبنا؟ على هنود ولا لعبنا مع المغرب؟ ما فهمناش مع من لعبنا. المغاربة شفتهم dégueulasse بين dégueulasse، راهم يحلوا في فمهم الخنز بين الخنز، راهم يحلوهم في فمهم علينا. الماتش علينا، الماتش الجواره كاع ماشي جواره. روحوا لهو في سوقكم، روحوا لهو في رواحكم، لهو في خواتاتكم، روحوا قابلوا مواتكم، روحوا تقابلوا فينا حنايا. تستهزئوا على الجزائر وتهضر على الجزائر. روح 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 dégueulasse بين dégueulasse، روحوا في بعضاكم. جايين تحلوا في فمكم علينا وجاي تهضروا. حنا مع من لعبنا؟ يقول لي الله يرحم بابك مع من لعبنا؟ حنا خسرنا ليدينا منكم. حنا لعبنا مع الهنود، ما لعبناش مع المغرب. الخنز بين الخنز dégueulasse. La plupart المغاربة اللي راهم يحلوا في فمهم علينا حنايا حاسبين حيط قصير او تراب كاين كيقلع لكم نوتو كاع بالباله dégueulasse بين dégueulasse اللي كانوا يحلوا في فمهم. واحد يقول لك راك دير في فتنة، واحد علاش حنا فتنة؟ حنا اللي يستهزأ ببلادنا نعطوه الحس ونعطوه وين يسرط. لونطوامي بنيها بهب عومو وما تزعطوش. هيا سير رحم عليا dégueulasse.